السلام عليكم الإخوان. بزاف ديال الناس غادي يفرحوا لأنني على واحد الفيديو هذا، وغنكمل هذا الموديول هذا إن شاء الله في هذه السيمانة. دونك باش نشوف عاوتاني واش ممكن أنني نكمل دي فيديو أو لا نشوف على حسب الاقتراحات، لأن فريمون التفاعل جد جد ميت. وهادشي ما كيحفزنيش أنني نزيد نعطي أكتر ونشرح أكتر. بون غنشوف من خلال التفاعل ديالكم مع هذا الفيديو هذا واش غنكمل او لا غنحبس. المهم هذا الموديول هذا غنكملو لانني بديتو الوغ ما بقاش بزاف، بقات لنا شابيتر وحده، دونك علاش لا اللي ما نكملوش. ولكن دوطخ موديول بحال الماركتين بحال الجيغاش اللي ناويين مستقبلا ان شاء الله نشرحهم. مازال متردد واش نكمل او لا نرجع في حالتي اللور. دونك لكم الاختيار. دونك كنا خليناها في اخر شابيتر اللي هي شابيتر 8 فونكسيون فينانسيير. الفونكسيون فينانسيير غنشوفو فيها لي بارتنير فينانسيي ديال لونتربريز اللي هما لا بنك و لا بورصة. مزيان، دابا في هاد الفيديو هذا غنشوفو غير لا بنك. الوغ نبداو بعدا بالديفينيسيون. سي ان établissement financier et de crédit qui effectue toutes les opérations financières telles que versement, virement, les encaissements de chèques أو بما يسمى بمعنى آخر الغميز تشيك إلى آخره. ألوغ لا بنك اللي هي واحد ليتابليسمون فينانسي اي دو كريدي اون باراليل، لأن كاينين دي زيتابليسمون دو كريدي بوحدهم اللي هما وكالات ديال القرض، بحال مثلا وفاء سلاف، توفيق إلى آخره إلى آخره. يعني مختصين فقط في لي كريدي، ما كيديروش لي زوبيراسيون فينانسي. باغ كونطخ لا بنك كدير لي زوبيراسيون فينانسي وفي نفس الوقت كتعطي دي كريدي، يعني كدير لا فونكسيون ديالهم، كدير لا فونكسيون بجوج، اوكتخواي لي كريدي وكدير لي زوبيراسيون فينانسيير بحال كيف ما شرحت لكم فيرسمون فيرمون غوميس تشيك الى اخره. من بين هاد لي سيرفيس هادو حنا نديطايوهم مزيان في الباج الثانيه اللي هي هادي. الوغ فهاد لاباج غنشوفو لاكتيفيتي ديال لا بنك تجاه لي زونتربريز. بالنسبه لاكتيفيتي ديال لا بنك تجاه ليطا، هادي غير زدتها كمعلومه اضافيه وصافي، لان اصلا ما عندها حتى شي دخل، لان نحنا اصلا كنشرحوا الدور ديال البنكه تجاه الشركات ماشي تجاه ليطا. هادي غير زدتها كمعلومه اضافيه باش تكون في بالكم وصافي. الوغ غنبداو باول خدمه كتقدمها البنكه للشركه اللي هي لوفيرتور دي كونت. يعني ما يمكنش ليك بنكه تقدم لك واحد الخدمه وانت ما حلش عندها كونت. مثلا الناس اللي كيبغيو كارطه ديال اي كارت، كارطه ديال الانترنت، بغا يشري باغ انترنت وخصو كارت بونكير. ما يمكنش تاخد كارت بونكير او البنك تعطي كارت بونكير الا ما كانش عندك كونت فيها. دونك لوفيرتور دو كونت واحد الحاجه اللي انديسبونسابل اللي اوبليجي عليك ديرها باش تاخد او تستافد من الخدمات ديال ديك البنكه. وكذلك بالنسبه للشركات، ما يمكنش شي شركه ما يكونش عندها كونط بونكير، لانها غتبغي دير لي زوبيراسيون فينانسييه، تخلص لي كليون ديالها على برا، تخلص باردون تخلص لي فورنيسور ديالها على برا، وتخلص من لي كليون ديالها باغ اكزومبل. اولا تبغي تستوكي فلوس اولا تبغي جو سي با، المهم دير كاع لي زوبيراسيون اللي هي بغات. واهم حاجه هو الكابيتال، لان الشركه باش تكريا كيخص يكون عندها واحد الكابيتال. هذاك الكابيتال فين كيتحط في كونت بونكير باش الكونت باش لا بنك تعطي لهاديك الشركه اللي عاد تكريات واحد لاتيستاسيون ديال الديبو ديال الكابيتال. غندوزو لتاني سيرفيس اللي هو لونكيسمون اولا الغوميز تشيك. مثلا واحد الشركه باعت لواحد الكليون عطاها واحد الشيك، هذاك الشيك كتمشي للبنك ديالها وكدوزو في حسابها. كيفاش هاد لوبيراسيون كتدار او نيفو ديال لا بنك، هادشي ما غاديش نشرحو بشكل مدقق لانني مازال ناوي ندير حتى واحد الموديول اخر ديال غنسميه باك اوفيس بونكي، غنحط فيه كاع الخبايا ديال الابناك. هادشي بطبيعة الحال الا لقيت تفاعل من عندكم، في حالة ما الا ما لقيت حتى شي تفاعل غنضطر نحبس.
الوغ كيفاش هاد ليسكونط اولا الغوميز تشيك كيتدار باردون. كليون كيعطينا شيك كنمشي للبنكة ديالي كنقول لهم بغيت نفيرسي ماشي نفيرسي. كاين بزاف ديال الناس كيجيو كيقولك بغيت نفيرسي هاد الشيك، ما كتسماش فيرسي، الفلوس اللي كيتفيرسا ملي كتجيب فلوس وراق ديك الساعه كتقول نفيرسي. اما ملي كتجيب الشيك كتقول بغيت اونكيسي اولا بغيت ندير الغوميز تشيك. هادو هما لي تيرم. الوغ كيجي كيعطينا الشيك، كناخدو داك الشيك كنسكانيوه في السكان، ماشي سكان عادي، كاين واحد السكان ديال لي شيك كيتسكانا كيدخل في السيستم كنصيفطوه لا بونك كونسيرني، لان داك الشيك اللي جاب لينا كتكون فيه السميه ديال لا بونك، واحد الكود بونكير كيكون خاص بكل بنك وبكل اجونس، و لادريسا ديالها وكاع لي زانفورماسيون ديالها كنصيفطو لهاديك لا بونك الشيك. الوغ هي ملي كتوصل بداك الشيك بطبيعة الحال هاد العملية كتدار على 48 ساعة، يعني لاجونس كتوصل بالشيك كتسكانيه كتصيفطو، كيتسنى حتى النهار الجاي عاد باش ديك لا بونك الاخرى كتوصل بداك الشيك، وعاد باش كتفاليدي البايمون النهار التاني كتوصل نتا بالخلاص ديالك. الوغ هو اولا لا بونك ديال داك الكليان ملي كتوصل بداك الشيك كتشوف التريزور الكونت ديال هداك السيد واش فيه لا بروفيزيون لا لا، واش فيه البروفيزيون باردون واش فيه البروفيزيون او لا لا. بروفيزيون يعني كنقصد بها الفلوس، يعني هداك السيد ولا هداك الكليان واش الكونت ديالو فيه الفلوس اللي يسمح ليه انه يخلص هداك الشيك. مزيان، في حالة ما اذا كانوا عنده الفلوس راه اوتوماتيكمون هداك الكيسيا ولا شارجي د كليونتيل اللي كيخرج ليطا ديال لي شيك اونطري هداك النهار كيدير بي. الوغ هداك الشيء كيتخلص مزيان. في حالة ما كانوش عنده الفلوس كافيين راه كيضطر انه يتصل بداك السيد يقول ليه راه جاك واحد الشيك، ها شحال ديال لاصوم، ها شحال عندك في الكونط وها شحال خصك تزيدنا. الوغ اجي فيرسي لينا قدا وقدا ديال الفلوس باش نخلصوا لك الشيك، سينو غادي نغوجتيه ولا غنغوفوزيوه. بون، كاينين الناس اللي كيجيو كيفيرسيو كيخلصوا الشيك ديالهم عادي، كاينين الناس اللي كيطراو ليهم ظروف ما كيجيوش يخلصوا كيترفد الشيك ديالهم. الوغ هنا عاوتاني كيتاخدوا اجراءات اخرين، كيخصو يمشي يخلص بيناليتي بعدا كيكون انتردي بونكير، يعني ما عندوش الحق انه يدير لي زوبيراسيون بونكير، ما عندوش الحق انه يحل كونط اخر، ما عندوش الحق انه ياخد كريدي، ما عندوش حق يدير كاع لي زاكتيفيتي بونكير، ما عندوش الحق فيها، كيولي انتردي بونكير، كيولي مديكلاري في كاع لي زاجونس ديال المغرب. مزيان، شنو الحل باش يحل هذا المشكل؟ هو انه كيمشي بعدا كيخصو يحل المشكل ديالو مع الفورنيسور، يخلصو اسبيس او لا يعاود يفيرسي الفلوس باش يخلص هداك الشيك. المهم هداك السيد خصو يتخلص فلوسو، هذه هي اول حاجه. ثاني حاجه كيخلص بيناليتي التريزوري جينيرال، باش عاد ديك الساعه ملي كيخلص ديك البيناليتي كيدي الوراق ديالو لابونك باش خلصوا الجوستيف بانكم قوا هداك السيد راه تخلص فلوسو. ديك الساعه لابونك كتحيد عليه ما كيبقاش انتردي بونكير، ديك الساعه يمكن له يزاول النشاط ديالو عادي. هادو هما الاجراءات اللي كيدوزو اون جينيرال. غندوزو لي سكوند ديال لي زافي. الوغ كيما الشركه كتخلص باغ شيك يمكن ليها تخلص باغ ال سي ان اولا ليتر دو شونج، هما لي زيفي دو كوميرس داخله في لي زيفي دو كوميرس، لان كاين ليتر دو شونج كاين بي دوردر الى اخره. حنا نهضرو غير على لا ليتر دو شونج اللي هي اكثر تداولا. ليتر دو شونج شنو الفرق ما بينه وبين الشيك؟ الشيك الا عطيتك مثلا شيك وقلت لك عافاك غندير فيه لا دات ديال الشهر الجاي، ما تمشيش تيريه حتى للشهر الجاي. الا مشيتيه اليوم تيريتيه غتخلص فيه، لانه ماشي بياس دو كريدي. مزيان. باغ كونطخ لي في د كوميرس كتحترم داك لو ديلي درت معاك، داك كتبت في لا دات انك ما غتخلص حتى للشهر الجاي، دونك واخا تمشي لا بنك تبغي تخرج فلوس ما غاديش يبغيو يعطوك فلوس، يقولك حتى لا دات اللي كاينه في هاد لي في وديك الساعه اجي مرحبا. الوغ كاينين الناس اللي كيحتاجوا الفلوس، يعني ما كيقدرش يصبر حتى لا دات، ما يقدرش يصبر حتى للشهر الجاي. شنو كيدير؟ كيمشي كيدير لي سكونط ديال لي زافي، بمعنى انه كيبيع لي في ديالو للبنكه. مثلا هذاك لي فيه 5000 درهم، لا بنك ما تعطيش 5000 درهم كامله، تعطي 4500 4800 بحال هكاك.
يعني لا بنك ديما كتربح واحد لا مارج معاك. هي بطبيعة الحال كدير كالكول ديالها، يعني الاقتطاعات ديالها داكشي خاص بهم، مغاديش ندخل في لي ديتاي كيفاش كتحسب الى اخره. بون، رابع حاجة هي انها كدير لوكاسيون ديال لي كوفر فور. كاينين دي بنك لي غالبا كيكونوا لي بنك سونطرال هما اللي كيكونوا فيهم لي كوفر فور. الناس اللي لاباس عليهم مثلا عندها الذهب، عندها الالماس، عندها دي دوكيمون اللي مهمين، محتاجة تحافظ عليهم في شي بلاصة اللي مأمنة، الوغ كتضطر انها تكري واحد الكوفر فور في شي بنكة اللي سيكوريزي. مزيان. دابا ندوزو لاكورد اكوردومون دو كريدي دانفستيسمون. الوغ كل شركة دي فوا كتبغي تجدد الماتيريال ديالها، كتبغي توسع الشركة ديالها، كتبغي تحل دي فيليال اخرين، الوغ كتحتاج دي مويان دانفستيسمون. كاينين بزاف ديال لي ميثود ديال الانفستيسمون. كاين ممكن تجيب ان اسوسي، كتجي معاك دي زاسوسي جداد كيساهموا بالكابيتال. كاين انك ان لونتربريز كتمول راسها براسها اللي هو لوطو فينونسمون، غتقراو في الدياغنوستيك. وكاين اخر حاجه كتلجأ ليها هي الكريدي، كريدي بونكار. دونك لا بنك كتعطي دي كريدي لي زونتربريز. غندوزو لتاني حاجه اللي هي الديكوفير او لا كريدي دو كاس. تا هو سي ان كريدي، ولكن الفرق اللي كاين هو ان الديكوفير و الكريدي دو كاس كيتقالو، هاد لي تيرم كيتقالو بالنسبه لي زوبيراسيون اللي كتدار مع الشركه. اما بالنسبه لي زوبيراسيون اللي كتدار آه، مع لي بيرسون بارتيكولي كتسمى فاسيليتي د كاس اولا افونس سور سالير. بمعنى ان الشركه ما كيكونش عندها الفلوس، زيرو درهم في الكونت، وكتكون محتاجه تخلص مثلا شي فورنيسور 4000 درهم مثلا. هنا شنو كدير؟ كتمشي كتاخد واحد ديكوفير بونكير من عند لا بنك ديالها، كتاخد 4000 كتخلص بها داك الفورنيسور، وكتبقى البنكه كتسالها. اون فوا كيدخلوا الفلوس لابونك، لا بونك كتقتطع دوك الفلوس ديالها، ديك 4000 اللي تسلف من عند السيد بليس لي زانتيغي بطبيعة الحال. وغالبا الديكوفير ما كيديباسيش ان موا اولا دو موا على حساب لا بونك شنو دايره مع لونتربريز. مزيان، دابا شرحت كاع لي زوبيراسيون اللي كديرهم لا بنك اولا كاع لي زاكتيفيتي اللي كديرهم لا بنك مع لي زونتربريز اون جينيرال. دابا ندوزو للسيرفيس اللي كتعطي لا بنك ليطا. ما غنهضرش في هذا الكا هذا، ما غاديش نهضر على المغرب، ولكن نهضر على امريكان بحكم انني منفتح على امريكان اكثر. المهم، il s'agit des emprunts d'État, notamment les bons de trésorerie. Alors, les bons de trésorerie هما السندات اللي كتسمعوا بهم. السندات امريكان، انا هضر على امريكان، ولكن جو بونس نفس البرانسيپ كينطبق على المغرب، لانني كما قلت لكم انا من فاتحش على المغرب. امريكان الدوله ملي كتحتاج الفلوس كتمشي للبنك الفيدرالي. مزيان، البنك الفيدرالي ما كيعطيش للدوله الفلوس غير هكاك، كيعطيها ليها مقابل واحد لي بون دو تريزوري، واحد السندات. هادوك السندات بمثابة تنعتبرهم حنا كغارونتي، بمعنى ان الدولة كتقول للبنك الفيدرالي هاك هاد السندات، يعني ورقة او لا، المهم انا ما عرفش لا فورم ديالهم ولا شنو الكونتوني ديالهم. كتعطي لا بنك الفيدرالي هادوك السندات، لا بنك الفيدرالي كياخد هادوك السندات وكيعطي للدولة الفلوس. من بعد هادوك السندات شنو كيضمنوا للبنك الفيدرالي؟ كيضمنوا للبنك الفيدرالي ان الدولة غترجع للبنك الفيدرالي الفلوس بلوس لي زانتيري. وبطبيعة الحال هادشي عمرو ما غيتحقق، ولكن ما غاديش ندخل في التفاصيل علاش وكيفاش لان الموضوع طويل. المهم اللي بغيت نشرح لكم هو ان لي بون دو تريزوري نعتبرهم بحال، ماشي نعتبرهم، هما دي كريدي ديال الدولة. يعني لا بنك بحال قلتي، لا بنك كتشري الكريديات ديال الدولة مقابل واحد لي زانتيري. وباش تشري هادوك لي كريدي ديال الدولة كتشريهم على شكل ما يسمى بالسندات اولا لي بون دو تريزوري. نهضروا دابا على لي زونتربريز بريفي. لي زونتربريز بريفي كنهضروا على لي زوبليغاسيون.
راه نفس البرانسيپ ديال لي زوبليغاسيون غير بالنسبة للإيطا كيتسماو بون دو تريزوري، بالنسبة لي زونتربريز بريفي كيتسماو دي زوبليغاسيون. بمعنى لي زوبليغاسيون هي واحد الشركة كيكون عندها واحد البوزوان ديال الفلوس، مزيان شنو كدير؟ كتمشي كتبيع لي كريدي ديالها، سي ان تيتر دو كريونس، كتبيع لي كريدي ديالها. كتقول مثلا شي اونتربريز مثلا نشري من عندي هاد لي كريدي، وان شاء الله مثلا غنبقى نعطيك واحد لا صوم مثلا قدا وقدا كل شهر. انت كتشري من عندها هادوك لي كريدي، يعني كتخلص عليها لي كريدي، وكل شهر كتبدا تعطيك هذيك الشركة الكابيتال ديالك بلس لي زانتيغي، لان كل طريطة كتخلص فيها كيكون داخل فيها الكابيتال، يعني راس المال اللي انت خلصتي على ديك الشركة زائد الفائدة ديالك، يعني الربح ديالك. وهاد الشي كيتسمى لي زوبليغاسيون، وهي اقل ريسك من لي زاكسيون، لان لي زاكسيون ممكن تخسر فيهم، لي زوبليغاسيون احتمال ضئيل جدا. وبهذا نكون سالينا هذا الفيديو هذا، ان شاء الله ميعدنا في الفيديو الجاي اللي غنهضر فيه على لا بورصه. وبطبيعه الحال ما غنلوح الفيديو ديال لا بورصه حتى نشوف التفاعل مزيان في هذا الفيديو هذا. ما كانش التفاعل ما نكملش. يلا بسلام عليكم. ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد، وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com، كذلك الباج ديالنا فيسبوك بيكا ايكو 93، وكذلك جوجل بلس بيكا ايكو. وبهذا نكونوا سالين الفيديو ديالنا في حلقة قادمة ان شاء الله.